أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون والله يعلم وأنتم لا تعلمون